بعدا البنات ما نقيت التفاح ديالي وخليته به بالقشره ديالو، نحبسو نقطعو هكذا باش نديرو يتسلق نص سلقه، غير شويه، غير 3 ولا 4 دقائق كافيين. من بعد غادي نطحنو، غادي نطحن ديك نقي ديك الحامضه من العظام ديالها، لا كاينش فيها عظام، كاين شي حاجه، نطحنهم هما والتفاح والسكر على حسب الذوق مع الماء تقريبا يطرو ديال الماء، نديرو يتسلق ونرجع معكم. بعد البنات نشد ديك الحامضه ديالي نقطعها، نقطعها دوائر هكذا باش كاين شي عظم كنحيدو. ها هو العظم ديالها كتلق المروره، كتلق المروره هي العصير. كنقي ديك العظم ونطحنها بها بالقشر ديالها هكذا. كنحيد لها غير داك الباب حيت كانت عندي انا في الفريكو عندي جامده. صافي غادي نطحنها في مولينيكس مع التفاح ديالي على ما يتسلق لي واحد شويه، ونطحنو ونعصرو ونديرو في الثلاجه تبرد. كيجي واحد العصير منعش وبارد كيجي غزال، يجربوه. ها هو البنات العصير بعد ما وجد طحنتو يجي على هذا الشكل، كيجي بارد ومنعش. وما نساش تبعوا قناه ام رحاب باش يوصلكم الجديد. شكرا لكم بزاف.